اقول ناس انت حسبني مع الناس رايق، ما تدري ان قلبي له شهور ما راق، داله وقلبي من على الوقت ضايق، وانا اشهد ان قلبي فضيحة يا ضاق، اسهر طوال الليل والفكر تايق، واكتب هواجيسي على بيض الاوراق. اسهر طوال الليل والفكر تايق، واكتب هواجيسي على بيض الاوراق، والوقت يحسبني وحسب الدقايق، والعمر يمضي والنهايات بفراق، واليوم بكشف علتي للخلايق، ما دام دمع العين لهل حراق، لي صاحب لا اشتقت له جاك شايق، ولا بطيت عنه جاك بالحيل مشتاق، ذايق غراه وتوأم الروح دايق، وانا اشهد انه من هوى الروح قد ذاق، اسكنهنا في داخلي بالعلايق، ولا من صدفته التوينا بلعناك، كونتنا حبه بكل الطرايق، لحد ما صار الغلا باسم عشاق، يسوى بعيني دنيتي والرفايق، والحب لجله جاه بالحب من ساق، يوم العهد به سايق الخير سايق، مزن يهل واول المزن براق، ما غير انا وياه بس انت وايق، والدمع يذرف والفكر ما بعد فاق، ساعة ولكن كانها لي دقايق، دمعة وضمة شوق واحساس وعناق، ما غير هاللي داخل القلب وايق، ما غير هاللي داخل القلب وايق، وما غير هاللي يعتبر سيد الاخلاق، لا ضقت ضاق وقال ليه متضايق، ويديه ترجف والصدر فيها خفاق، كنه يحس بتالي الوقت عايق، وكنه يحس بموت في وسط الاعماق، ثم قلت لها ماني على البعد طايق، والوقت يخلب المواعيد ميثاق، ثم ارتجف من قو قول الحقايق، وعجزت انا وياه في بل الرياق، واليوم ماني يا مخاليق رايق، من بعد ماني فاقد مدمج الساق، اللي يساوي دنيتي والخلايق، واللي فراقه موت لا قالوا فراق. لا قالوا فراق.